صباح الخير عليكم شيرات، j'espère راكم كاع bien. اليوم بغيت ندير الحوت، درت la dorade في ال four واني قطعت la calamar باش نديرها مقليه. ودرت شوية شوربة وشوية فلفل. هاي الكالامار هنا قطعتها، درتها في la cocotte. ديري لها غير شوية زيت وتخليها تقلى مليح. وهنا راني دايرة الفلفل، طاجين فلفل مع الثوم والحرور والملح وفلفله حمراء وشوية طوماط، درتها يتقلى مليح يتجمر. وهنا الشوربة راها تطيب لي. هنا الكلامار ديري له غير شوية زيت والملح والحرور، هذا ما كان، تخليه يتقلى مليح. بعد كي يطيب في الماء تاعه pendant entre 10 et 15 minutes، تعاودي تزيديه شوية زيت وتعاودي تبقي chaque fois تخلطي حتى يتقلى. Voilà، راني قطعت هنايا la salade ندير dressage معاهم. بسم الله. الشوربة c'est bon طابت لي، الفلفل، la dorade درتها في ال four تاني جات ما شاء الله. Voilà، دوك ندير la salade. نحط هذا كيما هكا sur le côté، les concombres شيرات. الخيار هذا ولا على بالكم تقدو تاكلوه، تغسليه مليح وتقدي تاكليه normal بالجلفه تاعه، صحي، ماشي زعما تقولي تاكليه بجلاخه ولا، فهمتوا؟ Normal اختي تقدي تاكليه، تغسليه مليح، par contre تغسليه مليح، ديري قطرة تاع خل وغسليه deux fois ولا trois fois وقطعيه normal وتاكليه عادي. La plupart كاين شي خضرة و les légumes، عندكم خضرة و les légumes، الخضرة والفاكهه، les vitamines على بالكم الكثرة في la peau تاعهم، في القشرة تاعهم. Voilà، سلاطه غير نقولوا شي حاجة كبيرة vite fait. كلام وريتكم كيفاش طيبوه. La poulpe تاني نفس الطريقة، ديريه في la cocotte، كي طيب لك pendant 15 minutes زيدي عليه شوية زيت وتخليه شوية، كي نقولوا حنايا يزيد يتعطر، ماشي يزيد يتعطر، كي شغل يتقلى يجي croustillant. نحط هنا la tomate، نحط تاني شوية maïs معاه، حبه crevettes cuites، البيض ما عنديش، عندي ال maïs فوقه. هاي la crevette هنايا درت لها شوية محامي باش ديكونجليتها وغادي نحطها فوق la salade. استغفر الله غفور الرحيم. Voilà، ندير معها شوية زيتون. Voilà، اللي درت معها الزيتون، درت شوية les cornichons، شوية le poivron، maïs، زيتون. Voilà، جات ما شاء الله.